يلا يما حبيبي افطر، يلا راح يبرد الاكل، يلا توكل على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. امي يا نبع الحنان، عاشت ايدك، شلون اكل هذا اموت عليه كل طيب. بعد شو تريدين؟ يلا اكلي اكلي. هاي شبيك يوم؟ سويت بيا يما، سويت بيا، ذكرتني بابوك نفس الحركة، يا سبحان الله. كان ويانا قاعد، اوف حطينا الفطور وما لقيناك، كنت هنا نمس شو صاير هناك، اكلنا الزاد ماسخ والملح مات، هذا اول شهر ما نفطر وياك يا احمد. قول يا الله يما، صدق كذب، قاعدين انا وياك نفطر وهيك تحكين، الله يرحمه، نثوب له ونقرا له قران، قول يا الله. انا ما ادري حتى بالحركات البسيطة تتذكري. لا يما، انت حتى لو ما مسوي هاي الحركة، انا بكل لحظة اتذكر ابوك، بكل فطور وبكل سحور انا اقرا الفاتحة وبقلبي الف ونه يما. مو قصة ابو موجودة ابدا، هذا شريك عمري وحياتي، مشاركني بالحلوه وبالمره، هذا ابو حمود يما.